أوكي، بسم الله. طيب نقول سيف. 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 Okay, Saif, the word wind. Wind. What is the meaning of the word wind يا سيف؟ يعني إيه wind؟ مم. يلا يا سيف. عارفها ولا لأ؟ لا. طيب أما ما تعرفش حاجة قول على طول مش عارفها. wind يعني ماشي. رياح. رياح. أوكي؟ ما فيهاش حاجة، مش مشكلة لما ما نعرفش حاجة، مش مشكلة لما نغلط. خليك جريء كده واتكلم. أنت you are a brave man، يعني راجل شجاع. أوكي؟ وأنا حاسة ده من صوتك. خلاص؟ خليك على طول معايا. فمعناها رياح. أوكي؟ طيب تقدر هو أنا عملت شير سكرين. أنتوا شايفين السكرين مش؟ أيوة. اوكي. طيب سيف، what is the spelling of the word wind؟ تقدر هو تقرا لي السبيلنج؟ انا كاتباها اهو. ابدا، اتفضل يلا. و مم؟ أ مم؟ ن مم. د. طيب بص بقى يا سيف، احنا اتفقنا ان السبيلنج غير الساوند. السبيلنج لما اقول لك ايه الكلمه معنى او كلمه ويند مثلا. لما اقول لك كلمه ويند بتتكتب ازاي؟ اوكي، فتقول لي الكتابه بتاعتها زي ما حاتم بالظبط قال في اول المحاضره A B C D E F G. تمام. فهنا هوت السبيلنج يعني W، الاسامي الحروف العاديه the names of the أوكي. letters اللي احنا عارفينها من زمان. فقولها لي بقى كده هوت يا سيف. W ايوه، I برافو عليك. N D. برافو عليك. برافو عليك. شاطر. اللي انت قلته في الاول دوت الساوند اللي هو تحتي. اوكي. اما السبيلنج اللي هو ازاي بيتكتب، اما الساوند ازاي بننطقه. اوكي يا سيف، برافو عليك يا حبيبي، شاطر. ريماس. the word sun. what is the meaning of sun يا ريماس؟ شمس. شمس. برافو. what is the spelling of sun؟ بتتكتب ازاي؟ how do we write it؟ S U مم؟ N. برافو. the sound of the word sun. مم؟ أ مم؟ ن برافو ن. عليكي. برافو عليكي. برافو. طيب مستر محمد سعيد. مستر محمد سعيد. طيب ماهر. ايوه يا دكتورة. ماهر number 3. what is the word of number 3؟ تعرف تقراها لي؟ زيلوفون. برافو عليك. xylophone. xylophone. طيب the spelling of the word xylophone يعني ايه؟ يعني ايه xylophone يا ماهر؟ اللي هو التليفون يعني. لا لا، تليفون اسمه تليفون، اسمه موبايل، اسمه سيل فون اللي هو تليفون الخلوي. لا، دي زايلافون. زايلافون اللي هو آلة موسيقية عبارة عن خشبة كده عليها حديد صغير جنب بعضيه، وبيتضرب عليه بعصايتين وبيطلع أصوات حلوة جدا، اللي هو الإكسليفون. احنا بنقول عليه إكسليفون بالعربي، بس هو في الإنجليش اسمه زايلافون. تمام. طيب how do we write xylophone يا ماهر؟ what is the spelling of the word xylophone؟ ازاي بنكتب xylophone؟ لحظة لحظة لحظة، واحدة واحدة. XUIOBHONA. ماهر ما تبقاش متسرع. لحظة واحدة. اكس دي يو يا ماهر، دي يو. ها. XY. هي ايوه برافو عليك، هي ساعات بتتنطق زي اليو، نفس الساوند ساعات. تمام. بس دي واي، دي مش يو. يو اللي هي ما فيهاش شرطة من تحت كده هوت. اوكي، دي اليو يا ماهر، اللي هي في سن، تمام اللي هي في النص دي يو، اما دي واي. اوكي. تمام. يبقى تمام، يبقى اكس واي ايه؟ ها. الحرف اللي بعد. XY. اه
I لا I دي مش اي، لا دي مش O اي، احنا بنقول P لا يا H ماهر يا ماهر احنا بنقول اكس زي ال دي ال مش اي، يبقى اكس واي ال L كمل يا ماهر. Y O مم. B مم. H برافو O برافو N برافو. A اي اسم الحرف اي، ما تلخبطش بين sound الساوند والسبيلنج. لا، ده السبيلنج. ماشي، الساوند بقى بتاع الزايلافون. مم. الاكس بننطقها ازاي يا ماهر؟ هنقول زد ولا هنقول X زي؟ ز ز Z ز بتنطق Z وال ز T والواي دوت Z الواي دي ز W والواي دي نطقناها اي، مش احنا قلنا زاي، يبقى الواي دي اتنطقت اي. بص بالظبط زي كلمة كأن حرف الاي وعليها وبعديها اي. اوكي، تبقى اي، يبقى الواي اتنطقت اي اهي بنفس الشكل ده، يبقى ز اي. ال اتنطقت ايه L زي ما هي ل لا والاو اتنطقت ايه؟ أو لا مش او يعني تقريبا ما اتنطقتش، تقريبا دمجنا ال مع الاف. زايلفون يعني كسرنا حاجه بسيطه، يعني الاو ديت بقت شوا، الشوا ديت بتبقى يعني بتكسر الكلام حاجه بسيطه. ماشي، وكأن ال اتدمجت مع الاف. زايلف كأن الاو دي ما اتنطقتش. اوكي، يبقى البي اتش اتنطقت ايه؟ هم؟ هيا ماهر بشاور لك على الحرف اهو. ف البي اتش اتنطقت ف. تمام، زي elephant بتتكتب بي اتش بس النطق ف اهيت الف. تمام. طيب زايلوفون والاو ديت اتنطقت ايه يا ماهر؟ ماهر انت سامعني؟ طيب ماهر تقريبا خرج. طيب ايمي اسلام، ايمي اسلام. أيوة يا دكتور. أيوة يا دكتور. تمام. طب كملي انت يا حبيبتي. البي اتش اف. طيب الاو اتنطقت ايه؟ أو برضو دي بقى لما بنضم الاو بتتكتب بالشكل ده، يبقى زايلفو والان اتنطقت والايد اتكتبت وما اتنطقتش، عشان كده هوت ملهاش اي رمز تحت، لان اخر ساوند نطقناه تمام. فعشان كده هوت الاي دي ملهاش اي حضور في الساوند، عشان كده هوت ما فيش اي حاجه تعبر عنها. تمام. ماشي، شكرا يا ايمي. معلش في حد دخل باكونت اسمه يوميات عبده ورورو، معلش اعرف الاسم ايه؟ ايه رحمة؟ انت يا رحمة، انت دخلتي من اكونت تاني ولا رحمة تانية ولا ايه؟ دخلت من اكونت تاني. طيب ماشي. انت اخوكي اسمه عبد الرحمن ولا ايه؟ اه اصل انا كمان عندي عبد الرحمن ورحمة. ماشي. طيب قولي يا رحمة. what is the fourth word؟ كات. cat. cat يعني ايه؟ قطة. تمام. What is the spelling of the word cat? How do we write the word cat? C-A-T. برافو، C-A-T. طيب what is the sound of the letters of the word cat؟ الصوت بقى بتاع الكلمة. ت. برافو عليك يا رحمة، برافو. طيب حاتم، يس مس. بصوا انا جايبه لكم كات وبعديها كات عشان خاطر تعرفوا الفرق في الحروف. الكلمتين شبه بعض، الفارق ما بينهم حرف واحد. تمام. فالفارق الحرف دوت، عشان كده احنا بنقول السبيلنج لازم نحفظ الكلمات، نكتبها كويس جدا، ما نلخبطش في اي حرف، لان اللخبطه في حرف ممكن يغير معنى الكلمه. what is the meaning of the word cut يا حاتم؟ يقطع. برافو. طيب the spelling, how do we write it؟ C-U-T. برافو. what is the sound؟ ك. أ. ت. برافو عليك، برافو عليك.
يبقى ممكن يجي لنا حاجات زي كده هو في الامتحان التحريري الريتن. ليه؟ على اساس ان انا حاسبها لكم. طبعا انا عارفه ان انتوا يعني مش عارفين فوناتكس لسه، اوكي؟ فطبعا الحاجه اللي انتوا حاسبها لكم او الكلمات اللي حاسبها لكم كده هتطلعوها من الديكشنري. الديكشنري اللي انا بعته على الجروب المره اللي فاتت ده اونلاين، يعني انتوا لو كتبتوا كده في جوجل كروم كامبريدج اونلاين ديكشنري انجلش ديكشنري هيطلع لكم على طول الديكشنري ده، ولما تكتبوا الكلمه هيطلع لكم الفوناتكس الصوت بتاعها والرمز بتاعها. فيعني كويس قوي ان انتوا تتعودوا على حاجه زي كده. اوكي، حد عنده اي سؤال في الالفابت؟ طيب خلاص اوكي كده يا رنيم بالنسبه للالفابت.